زين ليكن هدول عم يهربوا كتير بمنطقة المي. بدهم شي معناته عم يهربوا. بدهم يهربوا يسيفوا، بدهم يهربوا يسيفوا مشان هذا. سيف سيف. هلا بدهم يحاكوه ويواجهوني. ليك مفكريني بدي اروح من هون، هلا انا رح اروح من الجهة الثانية. خلصت على اللي ماسك سيفنا. بس سيف المشكلة، هن بدهم يسيفوا مشان يهربوا، مشان يجوا يقاتلوني، بس ما بيعرفوني.